اخيب حاجة يمكن يعني يطيح فيها الانسان من بعد ما يسالي يعني شي علاقه، يعني العلاقة سالات اما شي مشاكل ولا يعني عدم التناغم، يعني الانسان ما تناسبش مع بعضياته، هو انه مباشرة يدخل في واحد العلاقة اخرى. مش عرفتي علاش؟ حيت داك الفراغ يعني كيكون كيحرق، يعني كيكون كيحرق. انت ملي كتخلى على شي شخص بحال تخليتي على واحد الجزء منك، يعني هذاك الفراغ كيبقى يألمك، يعني انت باش تعمر داك الفراغ كتعمرو باش ما كان، المهم غير تعمرو، غير باش ترتاح. ولكن ماشي هذيك الحقيقة. انت بمجرد ما تعمر هذيك الفراغ وتدوز واحد الايام غتكتشف باللي كيفاش اخترتي هذا الشخص، كيفاش حتى ارتبطتي معاه، حيتاش كتكون ارتبطتي معاه غير باش تعمر الفراغ. وغنديرو فيديو ان شاء الله.